في ناس كتير بتلخبط ما بين الثقة بالنفس والإحساس بالنفس والتقدير للذات. النهاردة هنتكلم عن إزاي إن أنت تقدر نفسك وتحس بيها، وده يختلف شوية عن الثقة بالنفس لأن دي حاجة بتبقى جاية من جواك أنت، مش بتكتسبها من الناس اللي حواليك أو من أفعالك تجاه الناس اللي حواليك. أهلا بيكم في حلقة جديدة من السيكولوجيا. يعني ايه تقديرك للذات، او يعني ايه تقديرك لنفسك او احساسك بنفسك؟ يعني انك تحس بقيمتك، او تحس ان انت انسان كويس، او تحس بقيمتك تجاه نفسك انت. يعني انت شايف نفسك ازاي نخلي الاحساس بالقيمة ده عالي عندنا، وايه الحاجات اللي ممكن تأثر فيه وتخلينا مش حاسين بقيمتنا فعلا. العالم موريس روزنبرغ قال انك عشان تحس بقيمتك لازم تاخد بالك من افعالك تجاه نفسك انت، مش تجاه الناس اللي حواليك. ايه الحاجات اللي ممكن يبقى ليها تأثير على احساسك بذاتك او تقديرك لذاتك؟ في كذا حاجة. اولهم الجينات مثلا، تاني حاجة الخبرات الحياتية، اي حاجة اكتسبتها من اي حاجة حواليك في حياتك. تالت حاجة شخصيتك. رابع حاجة صحتك. خامس حاجة سنك. سادس حاجة مقارنة نفسك بغيرك. سابع حاجة تفكيرك عن نفسك. تامن حاجة حالتك الاجتماعية. وتاسع حاجة الرياكشنات او رد الفعل اللي بيجيلك من الناس اللي حواليك بتكون عاملة ازاي. هل اي حاجة من الحاجات دي ينفع يكون ليها تأثير على تقديرك بنفسك فعلا؟ والإجابة لا، لأن أنت مش بتحدد إذا كان أنت المفروض تقدر نفسك عشان جيناتك كويسة، ولا عشان شخصيتك عاجبة الناس التانيين، ولا عشان لما بتقارن نفسك لناس تانيين بتلاقي نفسك جميل وحلو وأحسن منهم، ولا عشان رأي الناس فيك كويس، ولا عشان الحاجات دي. انت مش بتقيم نفسك بأي حاجة جاية من بره. تقييمك لنفسك بيبقى نابع من نفسك انت، مش من المؤثرات اللي حواليك، ولا حتى لو جيناتك نفسها. بصتك لنفسك او صورتك لنفسك بتكون متاخده دايما من تقديرك لنفسك. زي ما بنقول كده ايه، انت شايف نفسك ازاي، ده بيكون متاخد من تقديرك لنفسك. دي حاجه موجوده جوه حاجه. يعني ما نقدرش نقول انا شايف نفسي كويس بس انا مش قادر ان انا اقدر نفسي كويس، بس انا مش حاسس بقيمتي، بس انا مش قادر احس بنفسي وبذاتي. نفس الوقت مش هنقدر ان احنا ما نحسش بذاتنا او ما نقدرش نفسنا وفي نفس الوقت نشوف نفسنا بني ادمين كويسين. العالم بيركي عام 1988 جه قالك انك عشان تشوف نفسك كويس ده بيبقى ليه علاقة ب your attitude مثلا، اللي هو تصرفاتك تجاه الناس، your beliefs اعتقاداتك، واي حاجة تانية ممكن تشكل على آرائك اللي جاية من بره. وبرضه جه قالك ان الثقة بالنفس برضه بتبقى مختلفة عن تقديرك لنفسك او احساسك بقيمتك. ليه بتكون مختلفة؟ ممكن يكون عندك ثقة بنفسك عالية جدا في مجال معين، يعني مثلا انت واثق من نفسك انك احسن واحد بيعرف يعمل شغله، مثلا انك شاطر جدا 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 في الدراسة، مثلا انك عندك مواهب كتير جدا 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 حلوة، بس في نفس الوقت مش مقدر نفسك. ماشي انا عندي مواهب كتير حلوة بس انا شخصيتي مش كويسة. ماشي انا شاطر جدا في شغلي وبحقق ايرادات عالية جدا وبجيب راتب حلو قوي كل شهر، بس انا حاسس ان انا شخص مش كويس، بس انا حاسس ان انا شخصيتي مش كويسة بالنسبة لزمايلي في الشغل. ماشي انت عندك ثقة في نفسك في مجال معين بس تقديرك لذاتك واقع، انت مش شايف نفسك اصلا انسان كويس، تقديرك لنفسك مش موجود. فالثقة بالنفس دي ممكن تبقى احسن لو تقديرك لنفسك ده اتعدل، او عرفت ازاي تقدر نفسك بالشكل الصح. البوزيتيف سايكولوجي او علم النفس الايجابي، وده فرع يعتبر شوية مستجد في علم النفس، بيقول ان احساسك بقيمة نفسك بتيجي لما تتقبل نفسك زي ما هي، لما تفكر ان كل حاجة عادي في نفسك، عادي ان انت عندك طباع كذا، عادي ان انت شخصيتك عاملة كذا كذا، عادي ان انت مش احسن من غيرك في كل حاجة، عادي ان انت تبقى عادي، مش لازم تبقى دايما متفوق، عادي ان انت تبقى متقبل نفسك بشكلك بعيوبك بكل حاجة. وده بيخلي عندك سلام داخلي. في ناس كتير قوي فاكرة ان علم النفس الايجابي دايما متعلق بانك ازاي تبقى ناجح في حياتك، او ازاي ان انت تبقى احسن واحد في الدنيا، اللي هو زي ما تقولوا كده الكلام التحفيزي ان احنا دايما بنحب نقوله للناس عشان يبقوا احسن حاجة في الدنيا.
الدنيا. وفي علم النفس الإيجابي بيقولك إن مش شرط كل حاجة لازم تعملها تبقى أحسن واحد فيها، ومش شرط إن أنت لازم تنجح في كل حاجة بتعملها، بل أنت بتتقبل إن أنت ممكن تفشل في حاجة وبرضه تكون شايف نفسك كويس وعايش سعيد. أنت بتتقبل إن أنت ما تبقاش أحسن حد في الدنيا وبرضه تكون متقبل نفسك وحبيبها زي ما هي. وده بيخلي علم النفس الإيجابي ده له علاقة بالسعادة أكتر من إن أنت تحقق حاجات معينة في حياتك. عم ماسلو جه وعمل ثيوري كده، النظرية دي عاملة زي الهرم. اسم النظرية دي نظرية ترتيب احتياجات الإنسان. يعني إيه؟ يعني عشان توصل لتقديرك لذاتك وعشان تكون ناضج كفاية ان انت تقدر نفسك بالشكل الصحيح، لازم تلبي احتياجات معينة بتبتدي من اسفل الهرم عشان توصل لأعلى حاجة في تقدير الذات. ايه هي الاحتياجات دي بالنسبة لماسلو؟ اولا الهرم بيتكون من 5 مراحل. اول حاجة خالص في اسفل الهرم هي احتياجات لابد منها، ولو نقصت الانسان بعد كده لازم يعدي المرحلة اللي بعدها، يعني يهمل الحاجة اللي هي نقصت او معرفش ان هو يحققها وينتقل على المرحلة اللي بعدها على طول. وده بيسبب عنده خلل شوية، فلما بيجي يوصل لاخر الهرم تقديره لذاته بيبقى فيه خلل شوية. اول 4 احتياجات زي ما قلنا هي لابد منها، لابد ان هي تتعمل. زي ايه؟ اول حاجة خالص بتيجي الاحتياجات النفسية. زي ايه؟ زي الاكل والشراب والنوم والهواء والهدوم وكل الاحتياجات البدائية اللي الانسان بيبقى محتاجها عشان يعرف يعيش. تاني مرحلة الاحتياجات الأمنية، إن أنت تكون مأمن نفسك، إن أنت تكون داخل مدرسة، إنك تكون عندك بيت، إنك تكون عايش وسط مجتمع، وسط ناس يساندوك، إحساسك بالأمان الداخلي. ثالث حاجة هي الاحتياج للحب والانتماء. يعني إيه؟ ده بيحصل من خلال معاملاتك اليومية ما بينك وما بين عيلتك، ما بينك وما بين صحابك والناس اللي حواليك، لمجرد إن أنت تفتح معاهم حوار، لمجرد إن أنت تديهم حاجة وتاخد منهم حاجة. التعامل نفسه اليومي بيحسسك بالحب والانتماء، ودي حاجة ولا بد منها. رابع حاجة الاحتياج للتقدير، وماسلو قسم المرحلة دي نقطتين. أول حاجة الاحتياج لتقدير ذاتك، وتاني حاجة الاحتياج لتقدير ذاتك من عن طريق الناس اللي حواليك. أول حاجة الاحتياج لتقدير ذاتك ده بيبقى نابع من جواك عن طريق ان انت يكون عندك كرامة، وهو شايف ان الاستقلال جزء كبير ان يقدر يحقق لك الرضا عن النفس، انك تبقى مستقل بنفسك، مستقل ماديا، مستقل ذاتيا، مستقل فكريا. تاني حاجة تقدير الذات من عن طريق الناس اللي حواليك، ده بيجي لما بتشوف منهم احترام، لما بتشوف سيرة كويسة، سمعة كويسة جاية من الناس اللي حواليك. كل ال4 مراحل دي في الاخر بتوصلنا لأعلى الهرم، وهو السلف اكتواليزيشن، او اللي هو الاحساس بتقدير الذات. وده بيجي عن طريق ان انت تفضل تكبر وتنضج لحد ما توصل لاحسن حاجة انت ممكن تبقى عليها. طب منين اعرف ان انا حاسس بقيمة نفسي ومقدرها فعلا، ومنين اعرف ان انا مش حاسس بيها؟ هقول لكم كده على كذا علامة بتأكد ان انت لو الحاجات دي عندك يبقى انت كده حاسس بنفسك وحاسس بقيمة نفسك، ولو مش عندك بيبقى فيه حاجة غلط. بتبقى حاسس بقيمة نفسك لما تعرف الفرق ما بين الثقة والغرور، لما بتحس بقيمة نفسك وبقيمة الناس اللي حواليك، لما بتكون مش خايف من المواجهة ومش خايف ان الناس تقول رأيها فيك، عشان عارف ان الناس مش هتأثر فيك بشكل مباشر حتى لو قالت رأيها فيك. مش بتبسط الناس على حساب انبساطك انت، بتبقى قادر انك تحط حدود في علاقاتك الانسانية، بتبقى قادر انك تقول احتياجاتك وآرائك، فاهم انك مش لازم تبقى شخص كامل وانك كويس كده حتى لو فيك عيوب، بتبقى مش خايف من الفشل، مش حاسس انك مش اقل من اي حد حواليك، وبتتقبل نفسك زي ما انت وبتحب نفسك زي ما انت، بتقدر تاخد مسؤولية قرارك ومش بتخلي الماضي يأثر عليك. واخر حاجة بتبقى قادر انك تقدر نفسك والناس اللي حواليك كلها مهما كانوا هم مين. حب نفسك وقدر نفسك وحس بقيمة نفسك، ان كل واحد مننا مختلف وكل واحد مننا فيه حاجة تتحب، وانت هنا موجود عشان تحب نفسك وبعد كده تخلي الناس اللي حواليك يحبوك. اشوفكم في حلقة جديدة من السيكولوجيا. اللي عايز يعمل لي فولو على صفحتي الشخصية على انستجرام هتلاقوا اللينك بتاعها في الديسكريبشن تحت، يعمل لي فولو على طول. وما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتشوفوا المصادر تحت في الديسكريبشن. واشوفكم في حلقة جديدة في السيكولوجيا.